تمورتيو ذي زورار غفي زورار يشدن بلا غي مورار سيغنوان تزليت تيكشنا ونازور مقرن لونيس يتمقلاث يوكن ادي فرح نغا يوكن ادي فقن الشباحة انتو دار لقبايل الشباحة ايك شدن غاري دورار عليين يمي عيال تدار تشود غار تايض ويا لخام يشود غار ويض وقالت الدار طملت القبايل انا في الدار ثوريث مقران ايديز كان لثما الاربع نتيراثن ذي الولايان تيزي وزو تدار تكشف حنا طاس اما سي خامليس اما سي مزداغيس وسبوساكيا تدار ثاكيا مازال تطف ديت نصليتي ياك تجمات يتوالي بلي هذا فريد يوكن يال تدارت اتكمل وتصغر الزات ما كان ديغن يتوالي بلي يال تدارت الزمر تسدو ايمانيس سيمانيس يوكن خرصوم اتقابل وقرن نيالاتي تمقال غفايا كرن ديال مزيان توريرت مقرن يوكن اذقدشن وذاعونن تدارت نسن فتسفدن يوتن تذوكلا يوم يسمان تذوكلا نين المذن تيك التاقي المزيان دهقين دكوساني دي تدون يوتن تمغرا سوازاليس المند إن المذن نتدرت إديو فرارن كياذن يمخلفون يشفانا كياذ لسانكيام البيام ذلباك تجميل تيفغانا ذارن إن المذن غفي الماض إفازن إدحلان أسكوساكي ردغا زميليني قرزن مشى ذي تمناط القبايل أطاس تلوكليوين إكقدشن سواللن إخصن إميان نثنيا وسعينا تساويلات ويا من بعد ديمي مضبر نتاعنا تمثالت وني توالينا رانا غوش نتكنا المعاونات إيولمن الخصاص يفيت الشكتال ذوكلا نين المذن توريث مقران يكتوالين باللي وذ تاعنا تمثالت وزن دفكينا راه تذريمت إيولمن يوكنا السدون إصنفارن إدعقنن يكان يعني جان زكار ملاك يون يرى عقان دفليكي هادي خبارة باللي أطاس إصنفارن إيران غار الطرف السبا من خصاص التذريمت يكو تساويلات إلاقن وتولي باللي ذي صنفارن إيولمن إكزمرن أذكن وذ من نظام إلقديش نسن
مشى لخصاص التدريم يجات ناس بوساكي وتكملنا راه القديش نسن انا غنسلسن ديال القديش نسن ديالنا انا داري مومون بلا ما نتشرع شي حاجه كل يوم سيسميس داغون لان وكان شغل يا اخي ونن فانا راه ندنا دبلنا ونيثان سيني ثمثلهم يا حنايا لا نفعل لانه بتت لانه كذا نشو ما لانه كذا نشو كان اصلا نظرف كان اسمع داني انا نخدم السياج وكسارين هذه فور ثمان لانه كذا ديف كنافوس ماشي ديون ماشي سين داير خمس ندير ميرسيمون ولكن جوست ان جاست ينزم نخدم دونك اسيني ثرمث نون بلا ما نشو داغن الشيخ نكسر نورنا يعني ذوك ذاكي اسيني ثرمث نون خدمنوك يو كاين مسمرن سكيلا بوين محسوب كانت سنيك الجهد نسن يا فوشو إوا كان نهار الشنا إوا كنا تسالي تدارتنا إوا كنا دايرين النيفو ورا شاكي ديال التوريث مقرون عندنا أولي واردة لا بلا ما تشوف لي زوماجينير إلي ندير ندمت كالك ندمت 5 اوماج بوغيلا ولا طافير المولود ل 5 سن اسكو كي ندمت شابه مسوده تنحضر ذاكي انا ندمت مدام حميدي مانيا ذاكي ندمت حمدي فوساد راح وكان مسيو حميطوش كيدير ان شاء الله ثورا اسكو كادي الحون ونصاط لا نبدو لانسكريبسيون وكسر لي فوردمان ورا شنيا وران en même temps on demande de الحاجه النساء يورينيو اس الجماعه كي وكسر لي فوردمان وكي لي بارون ديلاف لي بريمير مولا شغلي شوف عثوال إوا كي نروحن إما ولا كي الخميس راني وكسر الفايدة لنا الفايدة بوراشنا الفايدة بوراش تقدرتنا وكذا ولي وين داروا لاشوت السياجي هنا نخدمو كسر السياجي هنا نخدمو كسر إلا كل يوم أدي في 16 جاتيس خاطر وحنا غون زميلة راه ماشي داين قبل 10 مدن غايشلين وين إلا قد نقابلوك سوا راهو التورير ذاكية إوا كان أنسبت ونسالي ذي الشان بوراشنا وين السجينا نخدم الساكية الفايدة بورا وناقلة ماشي الفايدة نو ماشي الفايدة بو ماشي الفايدة بو الفايدة بوراشنا أوني نختار مرثنون ما نسوقهم الحمد لله ما نصدرهم استغفر الله تريد نكملوك اللي راه ميرسي مويكي أنا وكذا خياونا سي البروبلا ماشي من بعد وثاني مرثنون الله يبارك الله يبارك خموش مياس ايوا ولا شيء حمدو شطحة حمدو شطحة لا هذا نشوف أنا ليه سبوتي رمضان قولي ميليسا براوي لا رواية تذكران إن مثلا توريث مقرن تمكن ديغن يون وور وكي ذور الخصاص ممكن ونجموع نعقل ذكرياكي هذا غاني ما دي حضر ونجموع نسن وذين تنيجان ذي سواعين أذنذين إمكوان ذي أنجمعن
هذيك الفواكه براهيم ليزا براهيم لا هي اسمعوا لكم كذا كيانا حملوا ياسين حملوا ياسين إذا ما شيء بالهواء لندن الكوميتي فيلاج الجالية وانا اللوس كوميتي كالفين كيكلا كوميتي فيلاج ميلو كلا ديالي ها الدايركتريس لي بريمير نو ديالي دابا حميطوش ليزا استنزوا هنا نمان فوالا شحال هنا نقوب بايك لا ليسونس ممري بالقاسوم ايوا اصحاب الكلام كان قلان مدام ممري القران اش بالقاسم تندك تقول ممري القران الا مقران بلاش مقران ولا شيس مامري مقران ولا شيء مامري سيليا مامري سيليا لا مامري سيليا بلاش ايموجي كورتا اما تندهنسا ايموجي كورتا حمدي مبارك مبارك تفضل لك بس بلا مويكي مهندسي فروجة يا راسي السولة الشيخ اللي صار نسيت البطال الشيخ اللي كحوم لاسوسياسيون هيكيا مروي سكولة مروي سكولة ما لا داليا لا
صحيت تسكونها حمنا عندك بطل بطل حمنا اللي بالك ربي نروي بكفا لا شحال هنا مسكين زاد فاتحة الشيخ نكسر نرى شكينيا أدالينا سبعة كان كنبني أصحاب الباك كلشي مبروك يا جماعة. ديك الصامرة والله شحال هذا نون أنا صحيح سميت حمد دوميسي بصا حمد دوميسي بصا لا ولاش هذه ان شاء الله لا شحال انا لا سلاقني مالي دالي سلاقني خذ مضاد هذا نصبها حل هنا صب ولا يا صب تمارك الزمان بزال بركة مازال بزال بركة تمارني كنا ان شاء الله ان شاء الله بدي شي كورتا جعلنا ساد الثانين بقلنا ذي برانيا دولعنا يا ابوي ظنين عم يفرخني علان سقرن البحر ذي قلي قصدا ذي مورانا يا ذات الجوج قتللي اسمي بضان السمكان قبل تصني دشتاوي هذا من يسعى في الحال او غال ذنموثني والله واش مبروكين كدي صوفي مشتاقين يعني ديكلانس الفرحة راه قالن تذكرياكيا إمي إدميرن إجماض يفازن بعد يسفدن على التغذية وسكواس يون وهيل سوازاليس ياك التمسيرين يمخلفن أماكن يدي يسفهم يون يريع قالن تذكرياكي يروي الغرد باوان ويغار شنادي سفراو الزوج الأول السلوان تقريبا 34 ناس رمضان بنانية السكيه نوسد خدات ثورية مقرن السكين كان رزن ورشنا يكفازنو كل ذي القرايه نسن اما وقاد البريمير اما وقاد القراني المستعمر نحضر القديشه كيبدا يتسوجدن ورشنا عطتني الصحافه نتشكرها تصاص من كل يوم كنس من كل يوم شنو ديال نفرحها خاطري رشنا وفازنا السكينيه ذي القرايه نسن دايني قلهانو كل دايني تتساون
لهنا ذين يتساوين كيسقارن تلويث تدارتنا ما يثمرتنا الكلية فرحة سنة تصاطاس خاطر ذا فريديك سوفورن ذا فريديك يتساوون سوفورن وين يلهان ان شاء الله مازال كملنا كا مازال الفازن مازال داون دوطر دبلوم 8 طاس الفروح خاصكي ثلاث جنازه اللي تدرتنا خاصكي يموت وقشيش مزيان ديال العمريس دون ان اكسيدون دو فواتور مي فوالا ويا ذاك فازن الى قسمنا تجميلت رئيس تجميلت جيسبيغ نزمر نخدم اونكور بليس سير زداف سمينا تلميذ طاس ان شاء الله هذا الحلول اللي الدنيا تنسي ان شاء الله تنسفوا كليا تنسفوا وين يلهى شو عليك انا خدمن تشكر طاس لي جون كي خدمن كيسوجدن الخدمه كي ان شاء الله هذه اللي نضوط الفروح بزاف وتلميذ تعطيك الصحه voilà c'est une تلميذ اللي هو ذاك كي كيبغيو يروحوا كان السكيان يحضرن المير مسيو البريزيدون de la PC يكون لي ممبر الناس الملان المير تمطراتي ولا شكلنا اللي قدشنا كا لاسوسياسيون كينيا éducative يخدمنا طاس يتدرتنا خدمنا طاس رانا تجميل تسكيا المال لو كنت الفغير ذنكني انا سنيار تجميلت على خاطري ذنوثني غير قدشنا طاس يرنا فاطر قدشن يعني كيسقارن سبو دو مويان خاصك سبو دو مويان مي صوبنا صفاحنو كيمدانا نصفاحنو كراشي كيتدرنا صوبنا داك صفاحنو كنا داك عن تجميل تنكليا ولا نوني وخلال لنا لازم القران نتمنى غير كيما كا وإذا كاين كان كيسمى غاسن ذي مغان نصادع ذي مغان وسازكا زريغ سلام غورسن اطاس سلام غورسن الخير دهم قران سلام غورسن لي جون اري صفاحن تموتي وسازكا على خاطر تولي شكون ريحنا كا من فدو ما مشتوا كاين قليل تينيغيت الزنقه ديال ليكول بريمير ديال ليكول لوجمون فونكسيون اللي غتينيغيت ديالنا تسادير في ناسن مع صغاريا اللي جماعه السبت لا مصطفين تساوى كنت نشطح ولاش نمانا تكملنا كمية ساكريفين الويكاند نسن بلا الخلاص سي بينيفول سي طادير وولي شكون يخدم كا قداش القران راه تجميلتي تدرت نسن فكرنا ذراش يسال الخير تقول نسن ذراش غور نسالن يوسزكا وكذا كاين يعني رجال المستقبل كادينا ديال كازن بوزكا اعطينا الصحه ترمير طمقرات طالب مولا شغاليف ياكل ديال الغاشي تدارت إلو كانت ناونن إلو كانت كيسقر إلو كان سواوي ولا زيدان أثناونا على خاطريت أولا زيدان يتبدا بابيدو الذي البحر أثناونا سوا ولا زيدان أدسنا كالسكينة أتنصفاحن على خاطر خدمنا طاس ولا شكي خدمنا طاس واليوستاف اللي ويكاند الحوند صغارين رنونا سنين المدنة كينا رنونا سن أما ذو ذاك يسدين لاسيزيان أما ذو ذاك يسدين الباك أما ذو ذاك يسدين البوان رنونا سن شاك ويكاند كل الحوند قوي ذاك تشهد تسينيكيت دايما توالي خفن حيش هادينا ثورة وكاين السكرانية تجبل تصنطرات تفكرني إذا سنة أعطيه الصحة ميدي تسميكتينا كا كاين اللي وجهي وخدمه صار تواخلصا الصار سيزيك يقرا 36 سيرفيس هكا السلامة كملنا كا تيلي لا روليف اما كنكوني صارنا هن الشيخ نغي صار مدور زكين شي طاح يروحن الى نيد
الشيخ نغلق مسيو حمدية مسيو حميدوش نفد دوك السيسن دعمنا الفضلار ولاف نكوني دعم وذا كي كي كودي كير نقول طاس كوذا كي نصغر ذاكينا طاس كوذا كي نصغر السلام على تأتي لي لارو ليف هو سزكا تدر تكي لكل كي غرفز كينا غرفز كي تومليلت قرنص غرفز لكل مالو فارج لكل يسوانا طاس دي سوفغان يسوفغد إرجازني مقرانا يسوفغد كادينا يسوفغد لي كادر يسوفغد لي كادر وإذا كيكون تولي ما كل فاندو كل ولا انجينيور ولا طبيب في الكليه سكو غارفاز تومليت نقراس غارفاز تومليت تومليت كاينين السكسي يعني ساعه شطوح المانا تومليت كاينين قارن الزيكني قازم تومليت السكس لكل كوكي تقازم تومليت تومليت كتخش نسيسي خامن يوكنا دوال اللي شبحانا ذرا شو قالناس لكل تومليت يدي سميسي دواليس دي سميسي دواليس اللي كنتو مليت دي سميسي دواليس كي كون ديفرنسي كاين يشبح ذيني الهاني كنت زيدي دي سوفون السلام عليكم ولا شكيا في الجناره ديالي اتحذر من ملي حكيت الكودر اتحذر من اتحذر من كل عزيزه تصف لنا كاين السكيا من يقدر اني تجميلت يفتت فرح يفتت فرح في هذا الباركورينو الحمد لله فالله تفر تفيث ولا هو كيما كيصاروا كل يوم داش ديفا صفرحني طاس فغار دارني كيسقى نساي صوف يفت تطنيرن فرح على خطريت تجغلك ولا عزيز في الليل تفرق لي كوليغينو وكا عزيز في الليل تجغل غافزك يقوك الصغرى قوك غريع الصغرى الزدغار وربع درابو بديكس ورفح ندورابو بديكس وزمير غير تسوق لو كان ماشي ذا الحزني إلا أنا ساكية تيلا كان فهم غرايا كتيلي تنقرات أتنهدو يوكي تديرت نمانا الله غالب موثنا ثلاثة يمزيان والسنة كي كان يون جبار كمال يون جواب حكيم يون دامني حماد محمد عسقر وإذا كايني تيغمار تديرت غادنا غطاس لي جون كمان يصبرن غران فهمان قرزن ماذا بينا لو كان لان داك يزدنا نخدم فهم غرا فهم قرات لما انا الفرح يتفترى هذا سميني الصبر د العقل يبغوا نسن اي ساعه غير زكا وني يحوج نقلي ذا وني يحوج نتاعنا عقلي ذاك اماس القرايه اماس الخدمه اما سوا ويلي يكون سوا ويلي في القارن يكون سوا ولا زيدين وني يحوج ني ديال ذاك سوا مموثه ولا كل عرفت تمليت وتتسوغالا عرفت تمليت خاص تخرج الكورين السنة ولي بدينا داير بنيلا وني ناخذ من حق الصحة أزول فلون سمير عمروش ما جوانا بنات ثلاثة كديني غاعطين الصحة بور لاسوسياسيون غينيو دايور سي لا سول اسوسياسيون اللي عندها كيرا تكتاون باش إلا كل باش تكملش تطلع القرايه نسي نكون شي سمتري وانت ونهضر وما إلا عين حوايج توجدوا تفنا لكن فناسا غفناسكا عفوا ذي كارسن عطينا الصحة غير الشيوخ يكسرون الشيوخ أساكي سلايون باول اللي تدار تلاقي الشيوخ مباطل أسنيني عطينا الصحة وذي نعاون الكل فنمير في الأول صحيح. السلام عليكم الشيف دو سيكسيون عفاف أصل الغنى ديالنا كيسير أنا معناها كلشي مبروك أسني ورشي كيخدم الباطل عطينا الصحة السيد علي بن ضربان يعطيك الصحة والسي وكذا ولا شكينا يا المساكين خدم الباطل كيتقام الباطل وكل يوم شوفوا كاع هنا ونقرا ذاك السلام عليكم.
جوف لون سينا يعني جوف لون يوم كي يسمع السكينية أثمارة كيما السكينية كده كان وثمتنا كنا وكذا كيك صغار يعني كي سينا أكثر من ثانية بون كاين ممبر دي كوميتي دو فيلاج حنا لوي صالح فوالا سينا سنا راه تجمع تشكرب وين يقدر جندا كينيا تشكرب وين يديه كان داني تسوات كاين الفرح تاعني فوالا سيني تلميذ تاعني يوكل تاعني يدياون نشكرب باسكو شكرب وين يدياونن لاسوسياسيون كينيا سيني وقت تلميذ تاعني شكرب وين يديروه تاعنا كينيا وسيني تاعني يعطيكم الصحة جون كوراج تاعني اثمن كاين صغارين بطل فوالا غراتويتمون باسكو سي رار دو تروفي دي ودي صغارين كي ودي لين فولونتير صغارين الرش بطل ستادير سي رار سي دي فولونتير روح عند بور افوار ستادير ان اوبجيكتيف مايور بور لو فيلاج دولة المقرن سينسيرمون عجبني مليح ديال القديش كينسان نكيني داني اون كو ممبر دو كوميتي اوطون داني سيتويان دولة المقرن شوي لا اتناونا كاين المزمره يا با بروبليم اقلي وجدها اسينا تلميذ سكرا داني اسينا كلشي مبروك سكرا كوين دي بوينو كليا راسلو كليا ان شاء الله داني هاد كمل كي كارزدات اضرا يوسين اذكرني يركزن تلاوين يغرن دي ثلاث مقران وندير تلميذ مقران اسينا ان شاء الله الزوج الاول كاينين ولا حسن مهدي سكرتير جينيرال لاسوسياسيون ايدوكاتيف ثلاث مقران واني عن سوفي سون qui dit que ce soit la télévision marocaine, que ce soit monsieur le maire, que ce soit les invités le comité de village là. Ainsi nous avons mérité de qui خير midna avec la marocaine. Inch'Allah, si je vais faire quelque chose de plus grand, aucun objectif non qui doit là, qui te fait les invités qui n'ont un soir, ايش تقدر تنا، أصلا كيف بلوس وكنا رئيسين القراية سن، وكنا سير زت إن شاء الله تفاصيل. دي بيرسون اللي يخدموني كان يثمرثنا شنو ندير يكون نظل في كندير عشا خاونا اللي كان سووا هادشي كاينين جعلنا سالت الثانين تقل نذي فرانيا دول عنايا بويا غنين عم يفرخني علان سقرن البحر جيجني قصد نذي مرنا يا ذات الجوج قتلني اسمي بضان السمكان قبل تصني دشتاوي ادقي من يسعى في الحال او غالن ذلموثني Voilà, je me recule. 4 فيه 4 فيه همزية أنا شيء بون نكمل هذاني فين هنا الكوميتي دو فيلاج on est là toujours à soutenir l'équipe كينيا اما ماتيريالمون اما فينانسيرمون de façon اني خليك لقنا هنا وين اوطونك ستادير لو كوميتي دو فيلاج اقلا ذاك يعني مي حوايج نروح اقلا ذاك هنا وين ا تو مومون يا با بروبليم وندير ثلمير سكرا بوين دي وسان ساكينيه سكرا بوين وكليا
إقلان ذكي وكليا أكنا تلميذ وتنقرات أعطاك الصحة. أزول في الأول اسمي بولا مشابة je suis membre de l'association éducative et je suis vice-président دنيني نخدم يورشاكي نصارى يراش سولاش افاد لو كان سي سور دين ديجا هذه تيلي الحاجه ثم قرات سولاش نخدمت الحاجه ثم قرات فرحنا كل غاشي سوينا نخدم وعطت نصحة وكذا دير روحنا ولنا لا يكرا نياس روحنا خاونا روحنا او الماكسيموم بوسيبل دنينا عطت نصحة وكذا كون مدي روحنا لكن بايس لاشين مغربيه نديرني نعطيكم صحه اني تخدم ملاثه في مقرن باش يدور مالورنا كنا نتعرض نسينكار لا جينيراسيون فيتور ابارامون نو فات لي ريزولتا سا اميليوري كومام زيك تيلي طو دو ريسيت ديريني 70% سورا كومام تبوض الطون دو ريسيت ار 98 نا 97%. سكيفي ذا الحاجة ثم قرات ميم مثال دارت ميم سيتي لوسون ادينيني ذا المثل اذا نفكا لي زوتر في لا جينيرال او دينيني نعطيكم الصحة ان شاء الله نكمل لك انا ميم لنوي غادي سموقلنا ذاكي سوذ ميلهان وضروحنا خاونين ان شاء الله يعطيكم الصحة. ندمت 5 اوماج كوكيلا ولا طافير المولود ل 5 سن اسكوسي كي ندمت شابه مسوده تنحضر ذاكي كارانا ندمت مطعم حميدي مانيا ذاكي واش باساكيا تيدو كلاني مثلا توريث مقرن الاربعاني ثلاثين يرن ثغري مدبرن تغيوان تيدي مدبرن تاعنا تمثال تاكن اثني دعاونن وزن دفكن الالن ايولمن يوكن كملين القديش نسن ادي والن سلفايدا غاف ثمنات نسن سومثا ولكن يبغوا يليو تيدو كلاني مثلا توريث مقرن مازال تطف دوك سيرم ذاكن ثفاث أدالي يون واس واد كملين دقوفريد إد نجرن أفريد انتفاث ذات مسنية ذات مغلية القاين أد يغالن سلفايدا غاف ثدرت نسن سومثا وكان قارون ونيطفن دوك سيرم لابد أضياوض. l'objectif de la cellule d'orientation كي نسالم ذاك الاسئله ديال لي ليسي اشو نسالم مطاطاس ذاك ناقش ملايا على كلاس تيرمينال إلها مالي سو ونا في دنيس ونا تيورونتي دونك اش يخدمو كشيش هذه هي لا سيلول دوريونطاسيون كي هذه سقسيها في لا سبيسياليتي كفا هذه سقسي باغ اكزومبل في المزيغ اشو قلنا نديه مزيغ ثاكي سوا شو الا لي موديل تمازيغ ثاكي سكستروميث نقص المزيغ الماء ماسكسيونات سكستفينا سكس اللاتا دونك اش كذا وانا مليح لي بروشين اتيديون هايلين ديس داوينا كي انا من الجزائر دونك واكي صارت دي بروجي ان شاء الله هذه اللي نوكاد وكذا اللي نيذنا وكذا غادي في نفوس وغادر نفوذ هو كني انا وضعن سيوو انا نسوجد الشوالي كيم le plus vite possible كني قارن كان دوطر بروجي ماشي ديالنا تنفذر دونك كي كنا اسمو الحكام
كي خاش كشورة درت كليب دونك أنا الحياة في واث لاسوسياسيون كاينة أما سي لي مونبرز سي يون ما دنقارو نو سون بري نونطامي داهم لاني كادي الحون سي بور لاني 2017 غنكمل الخدمة هنا غنكمل هنا شو درنا كان هذا لي كورت سوتي كيم ان شاء الله الشيخ ادر من داني جديدا خاص يفايون يدورون بلاصويا وان شاء الله سورتو مولانا تخمنا فودي الهان خاطر هنا الصح مولانا رينا هنا ونكونو حنا زمان خمشمك بين في الدمادان ميم الشيخ صغارين دينا لي بريمير ميم لا ديريكتريس دو ليكول بريمير معلوم فارسي كي ثوريث نسلم هذي لانو كي هنا كاولي وارده ما نسوقن الحمد لله ما نصلن مستغفر الله يقول كانوا ولا نقارو أسنر تجميل يو كذوك يغديونن أما داكي تدارث أما اللارفا أما سي الباد أما سي القربة دنزور سي الكوميتي دو فيلار تورير مقران قوي يا المران أنا نخدم الحاجة تبدأ نينا أميون ورقاز جامي نحورصن نسوتاسن الحاجة نكون نخدم عليها زكان لان يهنا وذاك لان نبرف لي بريمير كي توريث تبدا هنا شاك مالا نحن صور دينا تسيلي هنا مالاوش حوجه مالاوش يتخصون تكنا ميم دي زيدي تصوريونتينا ميم لان تمنى عطس الحوايج وهاد نسدو داغن لا ديريكتريس نيا يقلن داكي ديال كولي كي توريرث ثاونا مليح وتنشكر دانيا لاسوسياسيون كولتوريل توريرث مقرن نونيا كان دان تكنا انو مزمرن سكري بويني ان فان نخدم تيلي توجور اذنا وتنشكر كل سمثا إما ولا مبراش أما يوكلي نيفو أما طروزيام أما كطريام أما سانكيام أما الباب أما الباك أنا نشكل أطاس يمير تسيليني أنا هكا توجور ملاح من الأكتيفيتي لحون تستقصيان تخدمن اسمي مزيق ساوى ندثي موشوها ذقدر نمقيد شروحاق نزور الدكثي مورا نزياري سافني غزرا نور نجي يدرر الخلاق نزيقي غفل سداع الساس تاع فختن داير تساقوا ذا غذثني غنثتشن الوحوش ذا الزقوا هذا ذا حزنني قردان مدفوك ثقص الثين سذاق هانك رهبي مشوها ميرسي وكذا غادي تساوانن سيرتو لانو كذا لان كذا كي داونن كاينين في حال ما مضرطيت في حال مكا في حال مكا افد دونك سيالا سي لاشينيك المغربيه تي في سيني ثمر ثمون او ميم طون لي دوناتور غادي تساكن هكا هاونا مليح اما السياج اما هكا نتظن نخدم ستي كونكور نخدم ديك شاك اني نخدم دي كونكور دي كونكور تمازيغ شاك فافريل خدمت دي كونكور اون
en hommage ici عندنا les événements 2001 يوم ديكسن اسمس مغرب ألبانيز دين وين اسمس حما شارسقيا سنة كي لي جون ثقليس لكن يقارن في 6 بركات 2001 دونك نكون شاك في افريل خدم دي كونكور اون اوماج سنة كي تنودري كان دونك دون لونسومبل ديني ثلميرثو كي وني دي في الدنيا هنا ما إلا وين نتسو غادي سمح جوست كان بور فينير الدنيا ثلميرث يلا شنكي المغربية تي في بلو بارتيكوليرمون مرزو كالي نتا يكرم لنا ذاكيا روبورتاج كي يفديدنا ساكيا ولو كانوا زهر مك عندي دايدا يفكاد عدفود يفكاد عطاس سيلو قثيس يوكنا ذي ليذنا يوكنا ذي ياون لاسوسياسيون هيكي اسيني ثلميرثي كالطاس ونرمرسي الله شانك المغربية تي في وثلميرث نوان l'association Union des jeunes étudiants tourisme مقرن تتسالي ونتجمل تطاس يميث في الدم يذنا يميث في الدم وكتدارثنا يميث في الدم وكورا وتدارثنا ونسالم ون ان شاء الله اقدم لنا نرجع ان شاء الله وثمر لكننا مثل هالنية هذه الحيلة نصفى ذي سخسي غلبي جر فتساكو ذمي ثقرا ربي القمة وتسع نورنا نكيث مريث هوا ارمي ذن مسقورا اسمي وليس